التداول بصح in the right way كما يقولوا، بالطريقة الصحيحه. علاش بالطريقة الصحيحه؟ على خاطر حنا اذا نبداو نداولوا دوكا، خاصة مع البديه تاعنا، راح نولوا نشوفوا بزاف ناس يوروا لكم طوموبيلات وصوالح، وحنا نولوا نقولوا صوالح كامل نحبوا تجيبهم في the same time، شغل في وقت قصير، mais هذه عفسه impossible. شغل لازمك تتريني روحك، تتعلم بشوية بشويه. هي باينة كاين بزاف طرق اللي راح تلقاوهم لل trading، mais اللي حابين يتبعوني انايا، خاصة انا نتبع ICT concept. تسمى اي واحد حاب يتبع ICT concept معايا، راح نوري لكم اقصر طريق بالنسبة لي ليا اللي راني نشوفها انا، اللي راح توصلكم اقرب وقت وما راحش تضيع لكم وقتكم، وراح تتعلموا صوالح اللي صح تشوفوهم في ال market. تولي تدخل لل market، تشوف ال market، تلقى روحك باللي صح راك فاهم واش راك دير، حتى اذا تخسر تقول على بالي لاش خسرت، هذا هو الصح. وفي الاخر انا حاب نقول لكم بلي اذا حابين تتبعوا المحتوى تاعي اللي راح نوريكم فيه تقريبا الطريق اللي انا اللي راني متبع فيها واللي انا نشوف فيها بلي هي الصحيحة وممكن حتى هي اقصر طريق باش ترجعوا روحكم profitable في اقصر وقت، باينة تخلوا لنا like باش تطلع شوية la chaîne، كنت تعرفوا خاصة دوكا راهي مع البديه، و abonnez، ونشوفكم في les فيديوهات الجاية ان شاء الله.